عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة سميرة بلوك. نتمنى يعجبكم يا ربي هذا النهار والفيديو ديالنا. ما تنساوش تدعمونا وديروا like والاشتراك. هذا هو الفطور ديالنا اللي وجدنا معكم. يعني كيف ما كتشوفوا القضبان ديال الدجاج راه هما القضبان ديال الكبده و les quiches، وهذه saucisse والبيض راه هو الهيه، وشوية شباكيه وشوية تمر واساي، والعصير اللي وجدناها هو، والحسوه ها هي، والعصير الاخر باقي ما جبتوش. الحسوه ديالاش هذه؟ ديال القمح. ديال القمح صايباتها امي. هذوك عاوتاني اختي. لا، نتمنى يعجبكم يا ربي وتشاركوا ليا في الفيديو ديالي وتشاركوا في القناة ديالي. ما تنساوش ديروا الجرس باش يوصلكم الجديد، وديروا j'aime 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 j'aime. قلت لكم جميلة، ديروا j'aime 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 j'aime. غنصاوبوا الدجاج، غنشاركوا معكم الفطور ديالنا. ها عندنا القطبان ديال الدجاج، وعندنا الكبده، وعندنا التقليه، وعندنا هنا les quiches، ها العمارة ديال les quiches صابناها، وعندنا هنا البيض غنردو يطيب، وعندنا الدجاجة هذه غسلناها وجبناها حتى هي وصلنا عليها غنصاوبوها. لا الدجاجة ما غنطيبوهاش ليا، الدجاجة ما غاديش نديروها حتى الغدا ان شاء الله، كنا غنديروها ما بقينا درناها. دابا هي كتقطع جميلة في التقليه القطبان ديال الدجاجة، هي شرملاتهم وفقاقه هاد الكبده والصوصيت ها هي. الراجل اختي ما كياكلش هو الكبده والدجاج. وصافي احنا معكم، تبقاو مع الفيديو. حنا غنصاوبوا البربه والعصير البربه. والعصير البربه راه درنا البربه ها هي طابت. انا كنفضل البربه كاع طحنها هكاك كون كانت سميتها، والكوكوط راه دارت فيهم الحسوه خلاص. صفيها باش تبرد. ديريها. حنا كنشويو الكبده ديالنا ها هي، غتشوي عاد غتقطع غنديرها في القطبان. القطبان ديال الدجاج ها هما كتزلقهم اختي. ايوا صافي التقليه راه كطيب، الحريره راه طايبه، ماشي الحسوه المهم ديال القمح. هي من بعد ما تشوات هي كنقطعها اختي، هي من بعد غنزلقوها في المزاريق، نديرو لها العطريه. اش غديري هنا؟ هي هاد الكمون، هي هاد البزار، الملحة والتحميره. الملحة والكمون والبزار والتحميره صافي فقط هادشي اللي كيدار ليه. كنت غناخد وحده ناكلها. ويلي ويلي والله العظيم الا كنت غندير هادي وانا نفكر راسي انا صايمه. ويلي غنديري غدا شوها صدق واكله في النهار نمطو. اسمحوا لينا على الصداع ديال الكوكوط، اللهم والدين. ديال les quiches باش غنعمرو les quiches، انا درت دانون vanille، اول مرة غنجربو هاد دانون vanille، نردو عليكم نشوفو كيفاش غيجي. والتقليه ها هي باقي كتقطع فيها، باقا ما قطعتهاش. وصافي سمحوا لنا على هاد الروينه. ما les quiches ديالنا اللي صايبناها هما عمرناهم، دابا ندخلهم للفران. هنا مور التفاح، وهنا جميلة كتصايب التقليه. قربي هذيك الكوكوط انت لهنا. ها هي درت الثومه، غندير دابا البصله. ها هي لا درت الثومه، غندير البصله. دابا غدير البصله والعطريه، ياك ديري الملحة البزار شكون جبير. شعلي على الفرن ساعة. شنو غنديروها؟ نديروها مع ما عرفتش بغاو الزبيب ولا الزيتون. ديروا غير الزيتون احسن. صافي دابا حنا غنردوها فوق البوطه. غادي نحيد هادي. شدي دابا غتشعلها باش دير لها العطريه. ديري العطريه هنا. غدير العطريه والزيت. الثومه راه دارتها. هاني درت البصله ودرت الثومه، هاني غندير نقيطه الزيت. ما غاديش نكثر الزيت تكون فيه الشحمه، الوالد عندي ما تياكلش الشحمه حديده بزاف. غندير الملحة، بسم الله بسم الله. الملحة على حسب الذوق، البزار ما كاينش القزبور يابس. شكون جبير؟ شوية التحميره غير باش دير ليها اللون. صافي كدير حتى الاخر. نديرو مصيره نديرو. مع الزيتون. تا الزيتون صافي. هذه هي التقليه ديالنا. دابا غنزيد القزبوريه وصافي غتخليها تقلى ياكي. ليدا قالت لكم bye bye، جابت لينا شوية. قالت لي غاسدي نقرا اختي لا يد. ها هي اختي، ها هي شي شاونه، كاين شي شاونه وها الخبز المحطوط. ما حطيناش في الارض، راه حطينا فوق الطاوه والزيت. هذا طيبناه في الفران على برا يا خوتي. ها هو الخبز ديالنا، ما تضربيش بالخبز هذا. وهذا غنمسحو دابا صافي باش نديرو في الشبكة ديالو. 390 انا قيسنا يخصني 390. هذا الدجاج 390. قولي انا زدت فيه الزعفران نسينا ودرنا سميتو الزعفران الزعفران وهذا قزبور يابس. راه حيد الليل تحتين راه غرس والله راه تيحيد المالي. حتى دقيقتين.